المكان المبيت الجامعي البساتين منوبة، الزمان سبتمبر 2006. تدخل مجموعة من الطالبات ويتقدمهن الاتحاد العام لطلبة تونس في اعتصام من أجل حقهن في السكن داخل المبيتات الجامعية العمومية، بعد رفض ديوان الخدمات الجامعية مطالبهم ورفض إدارة المبيتات قبولهم إلى أن تتم تسوية وضعيتهم. لم يجدوا في النهاية سوى النضال من أجل افتكاك حقهم في السكن، خاصة وأن هذه التجربة قد خاضها الطلبة السنة الفارطة وقد نجحت بعد 7 أيام بلياليها من الاعتصام داخل هذا المبيت، وقد تمكنت 130 طالبة من السكن الاستثنائي. لما لا تعاد التجربة هذه السنة ما دامت تأتي بمكاسب لأبناء الشعب المفقر؟ وهذه عينة. من ال foyer من المبيت الجامعي الياسمين بمنوب، لو كيفاش وصلت لحد انك تعتصم لهنا؟ والله اختي تجي تشوف انا راني معنا oui، اما شنو متعاطفه مع اصحابي، انا كيما انا لقيت معنا سكن، اصحابي ما لقاوش سكن. زيد لهني ال conditions هاني ساكنة وكايني مانيش ساكنة، معنا كدجاج محصورين في ال foyer، ال conditions misérables على الاخر، البرزوات مقصوصة، واحد لا يسمع لا غناء لا على احوال العالم لا حتى شيء. انا عايش سارح ومروح ياكل ويشرب ومش عارف على العالم مش فيه. وزيد البنات يسخفوا معنا شيء مطيشين البرة، وزيد البواب شد مش يدخلوا. عندي صاحبتي انا مرسكه بحذايا نقزت من ال fac de lettres وجرحت في ايديها، هذا الكل على خلاهاش تدخل معنا ال foyer. بلاي عبد السلام، نقرا maîtrise histoire في منوبه، نعتصم على خاطر ال foyer، حقي في السكن، يلزمني نسكن، ما عنديش وين نبات، ما عنديش وين نسكن، بابا ما ينجمش يوفر لي سكن و transport، ونسكن في قفصه تاع تونس بعيدة برشا. بابا يصرف على عائلة فيها برشا، 3 يقروا، اختي تقرا، ما ينجمش يصرف علينا الكل. مراسكه هنا وهنا conditions في ال foyer، ما نحكي لكش على الوضعية اللي عايشينها الطلبة اللي ماسكين خاصة في ال foyer. انا واحدة من الناس راسكيت هنا ليلتين، ليلة زليتني مديره الطالبات 8 خرجني من ال foyer، لا عندي وين نمشي لا عندي وين نبات، طفله في تونس متعيشه في شارع، ما عندي حتى حد هنا لا قريب لا ومش نمشي. 8 تاع الليل تصوري ثم وحدي هكا 8 تاع التاكسي ونمشي 7 نوفمبر باش نلقى وين نبات، ومشيت نلوج على بنات نعرفهم مش 7 نوفمبر، حسب ربي وين نبات ونلقى نهار وين نبات، وانا طيشت في الشارع. بايتة تصوري ليلة في 6 نوفمبر، ليلة نمشي لافايات لتونس، مرة شدني حتى ال concierge في لافايات صباح انا خارجه وشدني وهز بطاقة تعريف حسب ربي باش يعطيني بطاقة تعريف تسحلله، باش يعطيني بطاقة تعريف وقال لي ما تباتيش، ما عنديش حق باش تباتي اصلا في ال foyer، étudiante قال لي اصلا هكا. حالتي حليله حسيلو، كل ليلة في بقعة، ليلة 6 نوفمبر، ليلة في لافايات، ليلة في concierge هنتلو سمعوك الكلام.